مشاهدينا ورجعنا لحضراتكم مرة تانية ولسه مكملين معاكم مشوارنا ورحلتنا. وصلنا بيكم لفقرتنا الثالثة والأخيرة، ولقائنا هيكون مع دكتور يحيى، دكتورنا اللي منورنا النهارده تامر يحيى عزيز. وزي ما أنا قدمته هو الاستشاري الفني الدولي والرئيس الفخري لاتحاد الرقص الدولي في منطقة آسيا والباسيفيك. طبعا احنا هنبحر معاه في ماهية الفن الشعبي، ايه هو الرقص الشعبي، ايه اللي بيميز الفنون الشعبية في دول العالم، لأنه هو أطل عليهم وكان له صولات وجولات فيما يتعلق بمنطقة المحيط الهادي والباسيفيك وآسيا، وطبعا في مصر والدول العربية. فهياخدنا كده في جولة خارج مصر وداخل مصر ويكلمنا أكتر عن الفن الشعبي والرقص الشعبي. أهلا بحضرتك، منورنا ومنور الدنيا كلها. أهلا بحضرتك، أهلا وسهلا. أهلا بيك. في البداية خالص، ماذا يراد بالفن الشعبي؟ ياه، ده موضوع كبير جدا. أوي. الفن الشعبي مرتبط دائما وابدا بمجتمعه، ببيئته. هو اللي بيعبر عن ناسه، عن البيئه وعن المكان وعن الفئه وعن المجتمع ككل. نعم. ده بسرعه شديده، لانه لو دخلنا جواه ده اجزاؤه كثيره جدا جدا جدا، مش حلقات، ده سلاسل من الحلقات، مش حلقه واحده. والفن الشعبي هو المرايه اللي بتعرفني بالجماعه او الفئه اللي موجوده في مكان ما، في منطقه ما. ليه دايما الفن الشعبي بيبقى مرتبط بحياه الجماعه؟ يعني عمري ما سمعت عن فن شعبي مرتبط بشخص او بفرديه، في جماعيه اكتر او في اتجاه جمعي. لانه ده الفكر الجمعي. الفكر الجمعي هو اللي بينتج لي في النهايه الشكل او عده اشكال او الى اخره من فئات او من داخل الفن الشعبي. نعم. فلازم تكون الجماعه كلها او المجموعه نفسها اللي متواجده او الفئه المتواجده اتفقت على الموسيقى دي او طريقه الموسيقى دي، او على طريقه القاء الكلام بهذا الشكل، او على طريقه البلاد نفسه، البلاد اللي هو القصه اللي بتقال او بتحكى، او على طريقه الرقصه بالشكل ده او لا. لازم يتفقوا مع بعض، واتفاق بيبقى ضمني 99% منه ضمني كمان. صحيح. بالمناسبه غير معلن يعني. وبيطلع بعد كده بالاتفاق ده، وبيبتدي بعد كده يستخدموه انه هو الباسبور او هو الممثل لهذه الجماعه او هذه المجموعه او هذه الفئه. طيب خلينا بقى نتكلم عن الرقص الشعبي. الرقص الشعبي في كل حته وفي كل مكان، يعني في مصر وفي الدول العربيه وفي الدول الاجنبيه. الرقص الشعبي ايه الميزه اللي بتميزه او ايه السمت الخاص بيه؟ لا توجد جماعه في اي مكان في العالم الا ولها شكل من اشكال الرقص. نعم. يسمى في النهايه رقص شعبي. نعم. لماذا يطلق عليه شعبي؟ لماذا يطلق على يتبع شعب؟ لأنه يتبع ويعبر شعب، عنه عاداته وموروثه وتقاليده. الرقص الشعبي له سمات خاصة. هي ايه السمات دي هي اللي بتعبر عن الجماعة نفسها اللي اخترعته أو اللي كونته. والرقص الشعبي بيؤثر فيه 4 نقاط أساسية. جغرافية المكان، البيئة، العادات والتقاليد والمعتقدات. العادات والتقاليد والمعتقدات. نعم. يبقى كده احنا قفلناه كله على بعضه. صحيح. فكل جماعة او كل مجموعة او كل فئة بيؤثر فيها هذا الشكل من الاداء، هذه النقاط اللي عشان تخرج لنا في النهاية هذا الشكل من الاداء الجميل اللي احنا بنتفق عليه ان هو ده في النهاية الرقص الشعبي اللي تابع لهذه الجماعة او هذه المجموعة او هذه الفئة او هذا المجتمع ككل. دكتور تامر، ليه دايما بيقال عن الرقص الشعبي في مساحة من طلاقة التعبير؟ يعني ما ينفعش ان انا ابقى مقيدة او متقيدة ببعض المعايير، يعني في طلاقة في التعبير. ان دايما الرقص الشعبي كده انا واخدة ارث من بيئتي او زي ما حضرتك قلت عاداتي وتقاليدي وموروثاتي، بس في طلاقة. طب خليني اسمحي لي اقول حاجه وهنحدد بعد كده هل في طلاقه ولا لا. نعم. يلا. الرقص الشعبي الرقص الشعبي انا دائما وابدا في ابحاثي وفي كتبي في حاجاتي كلها بقول دايما الرقص الشعبي هو البصمه التراثيه الحيه. الله. في المجتمع. الحيه النابضه بالحياه يعني. ليه بقى؟ لانه لو جينا بصينا على اي رقصه شعبيه في زمن قديم هنلاقيها مع الوقت بتتبدل، بتتغير شويه، بتتغير فيها حاجه، بنجدد فيها حاجه، موسيقاها بتتجدد، بتتسرع الموسيقى فببتدي اتحرك عليها بسرعه تانية وهكذا وهكذا وهكذا. يعني الالحان والارتام اللي كانت مستخدمه على رقصات شعبيه قديمه
ما ينفعش نستخدمها دلوقتي ولا نوظفها بطريقه فيها حداثيه اكتر؟ في حالات في حالات نعم. لو انا عاوز اتكلم على الجزء القديم ده بشكل او باخر، او بحاول ان انا اقدمه من جديد بشكل او باخر، بستحدثه من جديد بشكل او باخر، ممكن استخدم هذا. ولكن هتلاقي في معظم الاحيان بيلفظوا المجتمع يقول لك يا دي قديمه قوي. بيلفظوا فجأة كده حاسس ان ولو هو انا مش بحبها بيواكب الحديث. هي دي النقطة. وده في العالم كله، مش في مصر. فلازم ما هيحصل فيها جامد يعني. هي دي النقطة. عشان كده هو البصمة التراثية الحية. نعم. معظم نقاط الأساسية اللي داخل الفن الشعبي، بالمناسبة احنا دايما بنقول الفنون الشعبية. كلمة الفنون الشعبية هي اللي جمع كل هذه الأجزاء داخلها، ومن ضمنها الرقص الشعبي. ده حقيقي. لكن لو أنا جيت أطلقت كلمة الفن الشعبي على الرقص الشعبي فقط، يبقى أنا كده بختزل الفن الشعبي كله في الرقص الشعبي. ما ينفعش. خدتي بالك ازاي؟ فهنا النقطة بقى، في أجزاء كتيرة داخل الفن الشعبي. عندما يعني لما باجي مثلا بسمع قصة من القصص القديمة في شاعر السيرة، وفجأة كتبت، جمدت، وقفت هنا خلاص. لكن حتة المزيكا، حتة مزيكا بنسميها كده بالبلدي، صحيح. حتة مزيكا، هي حتة مزيكا، هي حتة مزيكا صحيح. كتبت بقت واقفة، لكن لو جددتها خلاص صحيت تاني. الرقص الشعبي ما بيكتبش، صح، فصاحي عايش. يبقى هو البصمة التراثية الحية في المجتمع. الله. هي بصمة. نعم. طب ايه رأيك بقى نشوف جزء من رقصة أم الخلول ونعلق عليها مع حضرتك؟ طيب قبل أم الخلول اسمحي لي، كانت في رقصة العيش. رقصة العيش، يا ريت حضرتك تعلق الرقصة دي في غاية الأهمية. دي كلها كده على بعضها أكاديميكال كده، أكاديمي كده، حاجة ممتازة جدا. أولا اللي عمل الرقصة دي كان رمازن، واحد من الخبراء القدام اللي قلنا في فترة قديمة لفرقة القومية وعملها. رمازن كانت الإشكالية الأساسية عنده هو بيشتغل شغل أكاديمي بحت. نعم. فكان بيستخدم النقاط الأكاديمية بقى في الشغل بتاعه في استخراج الرقصة الموروث بقى والإرث. الرقصة عشان يطلعها. طب هل العيش له رقصة؟ طبعا مالوش. احنا بنستخدم في العادات والتقاليد الفينومينون بقى، الظاهرة. بدور على الظاهرة اللي موجودة في المجتمع ومدى حجمها قد ايه، وابتدي امسرحها. الله. من هنا تترجم للغة المسرحية، تنقل على خشبة المسرح. من هنا رمازن تخيل او شاف طبعا الشكل والجمال، لانه هو اجنبي. على فكرة انا كواحد عايش وسط المجتمع احيانا كتير ما بشوفش الظاهرة قد ما الاجنبي بيبقى شايفها، علشان انا عيني اتعودت عليها، انما الاجنبي بيلتقطها كانها حدث حي او حاجه جديده عليه. بالظبط. فهنا رمازن لما شاف فكره العيش وعمل الست وبتعمل ازاي العيش وبتقدمه ازاي وهتعجنه ازاي وهتحطه ازاي على عشان هتدخله الفرن وهتدوق زميلتها او اختها او جارتها. هو ده الاسلوب اللي بنى بيه رقصة العيش. يمكن احنا كمان الشعب المصري من اكثر الشعوب احتفاء واحتراما وتقديرا للعيش. حتى في كلامنا نقول ايه؟ احنا بينا عيش وملح. عارفه ليه حضرتك؟ ليه بقى؟ لان احنا اول ناس في العالم اخترعنا العيش. الله. ده بالمناسبه. نعم. العيش اخترع من ايام المصري القديم. الله. احنا اول ناس عملنا اسمها ايه بالعربي؟ خبزنا العيش. لا لما بتحطي بيكنج يعني خبز العيش. بالظبط كده. احنا اول ناس عملنا هذا الموضوع. العالم اتعلم مننا رغيف كانت الافران الشمسيه وكانت حاجات رائعه. العالم اتعلم مننا العيش على فكره. اكلنا العالم العيش. نعم. طب ايه؟ اكلنا العيش واحنا لسه بناكله. طب ايه راي حضرتك نشوف جزء بقى من ام الخلول وحضرتك تعلق لنا عليه؟ يشرفني، اتفضلي. شكرا لحضرتك. مشاهدينا جزء من رقصة أم الخلول، ونستكمل مع حضراتكم رحلتنا ومشوارنا مع ضيفنا الكريم دكتور تامر يحيى عزيز.
مشاهدينا ورجعنا لحضراتكم مرة تانية، ولسه مكملين معاكم مشوارنا ورحلتنا النهاردة، ولسه بنتكلم عن الرقص الشعبي. وطبعا بأجدد التحية والترحيب بضيفي الكريم اللي منورني دكتور تامر يحيى عزيز. أهلا بحضرتك مرة تانية دكتور. أهلا. دكتور، أنا عارفة أن حضرتك لك صولات وجولات ومعادلات ونظريات فيما يتعلق بعلم الحركة، وأيضا فيما يتعلق بالرقص الشرقي والرقص المسرحي. وخليني أتكلم مع حضرتك عن معادلة مهمة جدا، معادلة الحركة والقوة والطاقة اللي بتكمن في الأداء الحركي للرقص الشعبي. عايزين بقى نتكلم عن المعادلة دي. دي أحدث حاجة أو أحدث بحث حاليا قدم وبيجهز بقى فيه أجزاء كثيرة جدا. عارفة حضرتك الخطوة أو الأداء الحركي، الخطوة نفسها في حد ذاتها ليها شكل وأداء معين. نعم. ممكن أقول حلوة، ممكن أقول وحشة، على حسب ما أنا كمشاهد بتفرج عليها. صحيح. وبتأثر جوايا. مظبوط. عند ما هنا بقى المعادلة بتقول إيه؟ بتقول تنتج الخطوة. ممكن تقولها لنا بالإنجليش الأول، باللغة الإنجليزية أو اللاتينية، وبعدين الكنيسيك بيرفورمانس، الستيب نفسها، introducing the power. لا أنا مش عايزة بالإنجليش، أنا عايزة العنوان المعادلة بس عشان المشاهدين بالعربي. لا أنا أقصد المعادلة نفسها احنا ترجمناها مع بعض بره الهواء، إن الطاقة والقوة اللي بتكمن في الأداء الحركي. الخطوة بتنتج قوتها من جمعها. مزبوط. وبتنتج طاقتها من فئتها. الله. خلصت. الله. طيب تعالي نترجمها بقى بالراحه. نترجم بقى للمشاهدين بالظبط، ولي انا شخصيا كمان. لا ازاي يا فندم؟ ازاي؟ الخطوه الحركيه نفسها شكل اي خطوه بتقدم. احنا على فكره احنا لما بنيجي نبني اي رقصه في المسرحيه، من مسرحها او حتى الفئه الشعبيه لما بتيجي تبني خطوه بتلاقي احسن اسرع خطوة بتؤدي الأداء اللي هي عاوزاه في أقل وقت ممكن. بالظبط. ده على المسرح، واللي كمان المتلقي يعرف يتلقاها ويفهمها بسهولة. ده عشان مجموعتها أو جماعتها. مظبوط. طيب دلوقتي لو واحد بس قام يعمل حركة معينة، حركة واحدة، أنا بعمل كده، عمال أعمل كده. إيه دي؟ خلاص. عجبت حضرتك أو ما عجبتكيش خلاص. لو إحنا 2 أو 3 أو 4 بدأنا نعمل كده هتعجب حضرتك. ليه؟ صح. لأن جمعها مجموع الخطوة في عدة خطوات ادتني شكل أدائي، ادتها قوة في الحركة. بالزبط. يبقى الخطوة بتاخد قوتها من مجموعها. صحيح. مظبوط. طيب دلوقتي لو احنا جماعة أو مجموعة أو فئة معينة، خلينا أقول الذكر. لما الناس اللي قاعده بتعمل الذكر ده، لو واحد قاعد يعمل كده لوحده، هو رقصة السماحة المأخوذة أو الرقصة المولوية أو المولوية غير الذكر. لا يعني هي تنبع من يعني تحت المظلة الأكبر ليهم يعني. خليني مظبوط. طيب لو واحد قاعد يعمل كده مع نفسه كده، هنقول ايه؟ جميلة، او هنقول ايه ده؟ ايه الشكل ده؟ لكن المجموعة نفسها لما تيجي تعمل نفس الحركة دي أخذت الطاقة بتاعتها من الفئة بتاعتها. صحيح. يبقى الفئة بتاعتها هي اللي أنتجت لي الطاقة. مظبوط. اللي طالعة اللي بتؤثر فيا كمشاهد على حسب الفئة دي. نعم. من هنا لما المجموعة أو الجماعة أو الفئة اللي داخل المجتمع أو الفئة اللي هتبتدي ترقص داخل المجتمع نفسه، نعم. بتديني جمالها وجمال شكلها لما بتجتمع مع بعضها وتعمل شكل رقصتها أو خطوات رقصتها. نعم. هنا بيطلع لي الطاقة بتاعته. ولما بيتجمعوا كلهم على خطوة واحدة بشكل أداء معين وجماله وحلاوته وبينقوها مع بعض، ده بيديني قوة الخطوة دي. هي دي الفرقة القومية. جميلة. حضرتك وانت بتتكلم عن هذه المعادلة اللي حضرتك قدمتها لنا، استحضرت على طول من المنهج في كلية إعلام نظرية الرصاصة تحت الجلد، انك ازاي تقدم رأي عام بجد، انك بنفس الفكر الجمعي، ان هي تأثر في رأي الجمهور من خلال هذا الفكر الجمعي بالرصاصة تحت الجلد، او من خلال اللي هو يعني عايزين نقول اختبارية شوية، ولكن نفس المفهوم ونفس الفكرة قائمة على الفكر الجمعي، او ان انت تبقى اكثر قوة واكثر تأثيرا بالجمع، بالجماهير، بالمجموعة. ايه رأيك بقى نشوف جزء من المامبوطية اللي انا بقولها غلط وهي اسمها المامبوطية ونعلق عليه؟ صح؟ يعني حاضر. صح؟ موافق؟ طب يلا بينا مشاهدينا نشوف جزء من رقصة المامبوطية الأكثر شهرة، واللي يمكن نقول إن هي بتطلب في كل المحافل، في كل التظاهرات الثقافية والفنية، واشتهرت بيها جدا الفرقة القومية للفنون الشعبية وطبعا فرقة رضا. نشوف ونرجع لكم.
والآن سيداتي وسادتي نلتقي مع أول فقرة من الفرقة القومية، وهي رقصة البمبوطية. والبمبوطية هم فئة من الناس يتواجدون في المواني بقواربهم الصغيرة، ويقومون بتبادل التجارة مع ركاب البواخر الكبيرة. وفي هذه الرقصة نشاهد ماذا يفعل هؤلاء القوم في عملهم وكذا في لهوهم ووقت فراغهم. سيداتي وسادتي، إليكم رقصة البمبوطية. مشاهدينا، رجعنا مرة تانية. برحب بحضراتكم، برحب بضيفي الكريم. وزي ما احنا شفنا جزء من رقصة المنبوطية. طبعا واحنا في الفاصل بنفكر ليه منبوطية وليه منبوطية. فيمكن منبوطية لان منبوط رجل القارب، وطبعا هيكلمنا اكتر في المسألة دي ضيفنا الكريم دكتور تامر يحيى عزيز. اهلا بيك يا دكتور. اهلا وسهلا. صح، هي منطقي منبوطية يعني منبوط الراجل اللي في القارب اللي بيسلم بضايع ويدي بضايع. طب منبوطية جت منين؟ ليه كلنا بنقولها، او ليه غير المتخصصين بيقولوها منبوطية؟ والله شوفي حضرتك، انا ما عنديش يعني تاكيد كامل او ما لقيتش في اي مرجع من المراجع ان هو لازم تبقى منبوط فمنبوطيه. ربما بس هي منطقتها يعني حطيتها كده في اطار منطقي. هي قريبه من منبوطيه منبوط، فممكن منبوط رجل القارب. رجل القارب. لكن بمبوطيه احنا دائما وابدا المجتمع المصري مجتمع تحفه، مجتمع رائع. بياخد الكلمه ويبسطها عشان يقدر يتكلم بيها. زي مثلا ما بنقول كوفرتا براندا براندا، يعني في ناس بتقولها كده، ما بيقولوش براندا، ما بيقولوش كوفرتا، بيقولوا يعني تسهيل، نوع من انواع التسهيل. وبعدين وهي دي النقطه الاساسيه ومحور اساسي جدا، لانه انا عندي لغه بتاعتي.
كتير من يعني اذا سمحوا لي جماعه اللغه في لا العالم لا كله لا هيسمحوا ان شاء الله. يعني انا نتكلم معتبرها في لغه. التراث. انتوا بتقولوا عليها لهجه، حاضر ماشي. بتقولوا عليها لسان، حاضر ماشي. أيوة. انا معتبرها لغه. نعم. فانا ليها لغتي طبعا. ولغه بسيطه ولغه جميله ولغه سحريه جدا جدا. من هنا دايما احب ابسط الحاجه. اللغه دي جزء من الروح، جزء من العادات التقاليد، جزء من الانسان يعني. تعبير عن روحه وكيانه يعني. وليها كمان قواعد واسس على فكره. طبعا. ومن هنا دائما وابدا بتجيلي الكلمه بشكل او باخر بسرعه شديده جدا، اقوم مغير ومطلعها بشكل جديد. طيب انا بما ان حضرتك احتكيت بثقافات كتيره جدا، وحضرتك بتقوم بالتدريس خارج مصر، يعني بتجيد اللغه الفرنسيه والالمانيه والصينيه. لا الانجليزيه والالمانيه والصينيه. مش فرنسيه. لا فرنسيه. انا لخبطنا يعني. طيب ايه السمت المميز لكل لغه، وازاي انت بقى المصري كده له طريقه معينه في الكلام؟ لينا كده جزء كبير من روحنا بيطلع في كلامنا، ويمكن واخدين كمان من شعوب البحر الابيض المتوسط بنتكلم بايدينا طول الوقت. احنا عمالين نتكلم بايدينا. ايه المختلف في اللغات الاخرى؟ بتتعامل معاهم ازاي او بتتواصل معاهم ازاي؟ ايه السؤال الصعب قوي ده؟ معلش مش قلت هتختبرني لا والله. شوفي حضرتك، هي كل مجتمع اختار لنفسه، لا اسف، اكتشف او اخترع او كون لنفسه طريقه واسلوب اللغه بتاعته. برافو قوي. انا مبسوط جدا جدا من كلمه ان احنا مجتمع الميديترينيان نفسه بنتكلم بايدينا وبتاع. ده حقيقي. ده ايطاليا، اسبانيا، فرنسا، قبرص، احنا هنا كذا كذا كلنا بنتكلم بايدينا. في علم الكنسيولوجي، وده علم جديد على فكره، انا متخصص فيه. نعم. هايل. طب عرفنا بقى، بس يعني قول لنا كلمتين عنه. عرفنا. هو علم، لا هو بسرعه شديده جدا، هو علم دراسه الحركه الجسديه. بشرط انا مش بتكلم على بادي لانجوج، ده فرع جواه. نعم. ده فرع واحد جواه، بس هو الاكثر شهره، ناس كتير عارفاه وبتدرسه وبتعمل. لكن الكنسيولوجي ده داخل في حاجات كتيره جدا جدا، طبيه وفنيه. يمكن انا من القلائل اللي احنا مجموعه بس قليله بنستخدمه في الجزء، او بنستخدم الجزء الفنيه اللي موجوده جواه. وهو بيخش في حاجه سيميوتيك كمان، سيميولوجي يعني داخل كمان ماسك معاه السيميولوجي او السيميوتيك، لان السيميوتيك ده جزء مهم جدا برضه في الرقص الشعبي. هقوله دلوقتي. فمن هنا بنلاقي انه الحركه بدات الاول ثم اللغه. طبعا كانت اسهل. اسهل في التعبير عما يختلق داخل الانسان يعني. اصبح بعد كده استخدام، يعني بمرور الوقت مع الوقت اصبح استخدام الحركه تاكيدا للكلمه. من هنا بقى هاكد الكلمه. بص عليك، باكد الكلمه. من هنا رحت هنا جيت هنا باكد الكلمه. الشاطر اللي يقدر يعمل حركات بسيطه مع الكلام اللي هو بيقوله، يؤكد المعنى اللي هو عايز يوصل اليه او يصل او يوصله للمستمع. هو ده الرقص كده. يبقى الرقص هو ده الرقص الشعبي. الله هو ده الرقص الشعبي على طول. علشان كده بنستخدم الحركه الاساسيه زي ما انا قلت. انا بعمل بنقي الحركه الاساسيه اللي هقدر استخدمها بعد كده داخل الكوريوغرافي او الكوريوغراف الحركي بتاعي. تصميم الحركه. المجتمعات بتختلف من بعضها البعض في اللغه. فوجئت ان اكبر مجتمع او الغريبه بقى اللي هحكيها دلوقتي، اقرب مجتمع لينا كمصريين في اللغه الصيني. اللغه الصينيه انا اسمع انها صعبه قوي. هي تقيله شويه. هي على فكره بسيطه، لا هي مش صعبه، هي سهله. لكن هي الفكره كلها في النطق، لانها معتمده على النطق. معتمد على النطق. وبالتالي الجزء الحلقي ده يعني يعني صعب. يعني هنا لا ولازم ساعات في بعض من الحروف زي ما احنا بنقول ثاء والذاء كده، هم برضو عندهم يعتمدوا هنا بالظبط. يعني مثلا يعني وهكذا وهكذا. فهنا الاشكاليه. لكن هتفاجئ حضرتك ان في كتير جدا من العادات والتقاليد والمعتقدات حتى متواجده ومتشابهه بشكل او هم كمان اصحاب حضاره عريقه، واحنا اصحاب حضاره عريقه برضو يعني. ففي كده تماس وتمازج قديم. وهي كمان هم كمان شاطرين دلوقتي، هم مقتحمين كل الاسواق، اسواق العالم كلها بكل الفئات يعني. ماليش دعوه. تمام. دي حقيقه، دي حقيقه فعلا. طيب انا عايزه اعرف الفرق ما بين الرقص الشعبي والرقص الشرقي.
من يدخل تحت عباءة من؟ تخيلي حضرتك ان الرأس الشرعي يدخل تحت الرأس الشعبي في شرط. نعم. في شرط. انا ما بتكلمش عن، احنا عندنا اسمين او اسف، عندنا مصطلحين داخلين في بعض بشكل غريب جدا. حاجه اسمها الاورينتال دانس والبيلي دانس. خلينا اقول البيلي دانس هو الرأس الاباحي، والاورينتال دانس هو الرأس الشرعي. هو البالي دانس على اساس ان هو رأس البطن، يعني اللي هو العضو من اعضاء الجسم يعني. بس ما فيش حاجه اسمها رأس البطن. انا بستخدم بستخدم اذا سمحتي لي، انا بستخدم رأس البطن ده، او بستخدم حركات رأس البطن بقالي فتره طويله جدا. في عندنا خطوتين اساسيتين لو قدرنا ان احنا نوضحهم هتبان لنا الموضوع. تمام. احنا كمصريين اول ما نخترع الشيكينج ويست، هز الوسط، ده طلع من مصر. نعم. علمنا بيه العالم كله. علمنا العالم كله، ده من زمان، من العصور القديمه. مؤخرا يعني اللاتينو او اللاتينز خدوها مننا، وشاكيرا كانت مشهوره جدا بحركاتها. ما هو اللاتينو لو طلعنا للجذور، شاكيرا لبنانيه. لبنانيه طبعا. يعني في الاصول. فده فوق بقى الهز الصدر ده جاي لي من الكتاف وده جاي لي منين؟ على طول من الليفنت اريا، من منطقه الشام. فده جزء بتاعهم واحنا خط واحد معاها يعني. ده احنا من زمان مع بعض. فمن هنا هيبتدي يطلع لي اشكال جديده من الحركه جميله جدا. اولا انا لو طلعت كده الراس الشرقي ده هو انا في عندي حاجه اسمها زي، او حاجه انا بنيها بيراميد شيب لما باجي ادرس بره. البيراميد شيب دي البناء الهرمي، البناء الهرمي لتطور الراس الشعبي. فبوصل في اخره للراس الشرقي. نعم. دكتور تامر يحيى عزيز، الاستشاري الفني الدولي والرئيس الفخري لاتحاد الرقص الدولي في منطقه اسيا والباسيفيك، شرفتنا ونورتنا. ميرسي لوجود حضرتك ده معانا. انا اللي متشكر. قالوا لي كان لسه عندي سؤال كنت عايز اساله لحضرتك مهم. ممكن هتسال. البطنطيفه دي ايه اللي بيقولوها في الرقصه دي؟ ايه بقى هي؟ انا عايزه الاجابه، مش فشلت. طب قول لنا بقى. هي هو زي السدير، هو ده السدير اللي هو بيلبسه المنبوت رجل القارئ. نعم. شرفتني ونورتني يا فندم. ميرسي لوجود حضرتك. ده انا اللي شرف ليا يا فندم. ميرسي قوي. مشاهدينا وكده نكون وصلنا مع حضراتكم لختام لقانا بيكم النهارده في ليالي فنون تراثيه، واللي قضينا الحلقه كامله وساعتين كاملتين بنتكلم عن الفرقه القوميه للفنون الشعبيه، بنتكلم عن الفن الشعبي، عن الرقص الشعبي، عن معايير اختيار الراقصين والراقصات في فرقه الفنون الشعبيه. وطبعا احنا بنحتفي ونحتفل بمضي 60 عام على انشائها. مشاهدينا بشكر لحضراتكم حسن متابعتكم، وعلى لقاء اخر ومتجدد ان شاء الله، وتحياتي لحضراتكم.